انا دايما اسمع الكلمه بتاعت صاحب بالين كذاب. انا عايز اقول صاحب بالين مبدع، صاحب 3 فنان، صاحب 4 جينيوس او عبقري، صاحب 5 ملوش فاصل بالنسبه لي. فاقدر اقول خليك مبدع في نفسك، ذاكر على نفسك، طور نفسك، افضل كل شويه اتعلم كل حاجه جديده وغريبه، حاجه حلوه، حاجه وحشه، حاجه هتفيدك، حاجه مش هتفيدك، اتعلمها، اعرفها كويس، عشان في المستقبل تقدر تكون نفسك، تقدر تكون انت، تقدر بعد كده لما يجرى لك اي حاجه او تموت الناس تفتكرك بالخير، مش الناس تفتكرك بالشر او حد يجيب واحد بدالك. كلمتين اقدر اقولهم لك من هنا: ذاكر، طور من نفسك، اصرف على نفسك كويس عشان تبقى الحاجة اللي انت في يوم من الايام بتتمناها. وعلشان اختصر الكلام كله في كلمة واحدة: يا ريت يكون عندك سلام داخلي. اشوفكم على خير.